صباح الخير متتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيناكم فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ايوا هذا النهار مشمش كيف ما كتشوفوا، الشميشه والجو زوين. خرجنا الصالون هانتوما كيف ما كتشوفوا. ايوا انا نوريكم الروينه. النهار ديال تماره ديال التسياق، هانتوما كيف ما كتشوفوا الروينه في الكوزينة. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه الروينه. دابا غنخرجوا هاد الخدادي ونخرجوا هاد الزربيه نديروها في السطح. شفتوا واش نتوما وقع لكم بحالنا؟ شوفوا الحيوط كي ولاو بسميتو بالشتا، حيت طاحت هنا بزاف كلشي تقشر. ايوا حنا نخرجوا دابا هاد الخدادي وتبعوا معنا حتى الاخير. نتوما كيف ما كتشوفوا راه بصابنا مرت عمي حتى هي الحوايج ديالها ماشية في السطح. وحنايا هانتوما خرجت هنايا هذا الخدادي، الوالدة ديالي كتصايب هنا الزيتون، كتشمشو هي كتصايبو على يدها الزيتون الكحل. نتوما كيف ما كتشوفوا. ايوا صافي هادو هما الخضري طلعناهم كاملين للسطح كما كتشوفوا. ايوا دابا غنهبطوا للتسياق ونطلعوا حتى الزربيه. ودابا غنمشي نحيد هاد القصبة هادي، هي اللي كنعزفوا بهم هاد القصب هادو، غنحيد وحده ونعزفوا بها. المهم هانتوما تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير. المهم دابا حنا عزفنا البيت، واخا الصراحة هادشي خصو يتصبغ، هادشي كلشي مقشر. المهم حيدنا الخمله وداك الشيء وشطبت صافي. دابا بقى ليا غير نسيق. اول حاجة قالت لك الوالدة نغسلو نصبنوا الزربيه، ما نديرش هادشي. ماشي بغيت نوريكم هاد الوريقه لقيتها لاتني بالضحك. دابا الوالد ديالي كان الوالد غادي للسوق، وهو ما قاريش ما تعرفش يقرا، ورسمت له داكشي في الورق. هانتوما هنايا رسمت له السطل، ورسمت له الغربال والكاسرونه، وهذه باش كيمخضوا، وهذه وقيلا باش كيحفروا القدومه. وقتلاتني بالضحك. نتوما شوفوا واش غادي بالنسبة اللي ما قاريش انت كتستعن بهذه الطريقة هذه. المهم ما ينسالاش داكشي اللي بغات. ايوا دابا صافي نخرجوا نمشيو للبوطو نصبنوا الزربيه. ايوا هانتوما كيف ما كتشوفوا حنا جبنا هاد جوج الزرابيه هادي ديال المراح وهادي ديال الصالون. غنغسلوا هاد الميكه هادي وغنفرشوها في هاد البلاصة. ايوا غنبداو التصبين. ها هو البوطون عامر، وكيف ما كتشوفوا الجو زوين. كنا كنديروهم شحال هادي هنا فين كنصبنوهم، وني هاد نزرعوا الزيتون هنا. ما يمكنش نديرو داك التيت على الزيتون. ايوا نبداو دابا بسم الله على بركة الله. ايوا دابا هانتوما كما كتشوفوا فرشت هاد الميكه هادي ودرت الزربيه الحمراء من التحت، حيت هاد الزربيه هادي موسخه شوية، درت فوقها هادي ديال الصالون. ايوا نبداو دابا نبداو التصبين ديالنا. هانتوما تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير. ايوا حنا دابا كنفزكو الزربيه. تشبع الماء مزيان. ايوا ديك الساعة دابا نديرو التيد. ما زلعليش الماء، ما زلعليش الماء. ناري اخويا جبتي لي التبوريشه على رقبتي. ايش البطل؟ صافي صافي، بركة عليك، غادي تمرض. بركة سي محمد، بركة تمرض. واش كاين شي واحد عباد الله كيعوم في شهر، كاين شي واحد تيعوم في مارس كما قال في مارس. ايوا هاد الحمق عطاه لنا الله. ولا مرضتي اخويا اش غنقول لك؟ ايوا الزربيه الاولى درتها انا فوق اللاكي. ايوا دابا غنبدا في هاد الزربيه هادي عاوتاني باش نحيدها عليا. شوفوا باش كنحك الزربيه الصراحة دغيا كتخرج. المهم هذه الزلافه لا ما عجبتنيش. المهم هذه زوينة الصراحة تحك بيها، والله الا زوينة كتحك مزيان. هانتوما شوفوا كيفاش كندير، هانتوما كتخرج الزربيه. هانتوما شوفوا كي كتخرج. الصراحة هاد الزرابي ما موسخينش بزاف، ملي شفنا الشويشه خرجات. ودابا الضياف غادي يجيو، العائلة غتجمع دابا في العطلة كيف ما كتشوفوا. شوف بغينا نجمعوا نقيو الدنيا قبل ما تجي العائلة. ايوا صافي غنكمل على هاد الطريقة هادي حتى نسالي هاد الزريبيه ونرجع لكم. كيف ما كتشوفوا دابا كنشللوها. صافي ولات نقية دابا. من بعد ما ساليت هاد الزرابي جات مرت عمي حتى هي قالت لي وا منين البلاصة كاينه والماء البطون عامر، حتى انا غنصب هاد الزربيه وغتجيب زربيه اخرى. قالت لكم نهار الشمس هو نهار ديال النهار ديال تماره وديال الحداقه. ايوا نعاونها حتى هي باش تكمل حتى هي الزربيه هذه وتجيب الاخرى هذه الصالون الكبير. ايوا نتوما تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير. كما كتشوفوا دابا كنشللوا الطلاونط في البوطون. هاد الرغوه هادي باش نصبنوا فيها هاد الملايات. وهنايا امي كتغسل هاد الطرويات هادو. المهم هاد النهار كلشي حداك، نوضت فيهم الحماس الدار كاملة، لا عيله عمامي ولا الوالدة ولا اختي، كلشي ناض كلشي حداك، جاتو الحداكه هاد النهار. ايوا حنا قربنا نسالي وما بقالنا والو. ودابا نتوما كيف ما كتشوفوا راه حنا سالينا نهار ديال الروينه. نتوما مع الملايات. الزرابي والله الا ما كاين ما احسن من البطون صراحة، كيفك صافي. وهنايا لتحت راه حنا نشرنا على هاد العواد، نشرنا هاد الشيء. ايوا مهم نخليكم دابا وتهلاو ليا في راسكم وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.